حسني عبد ربه. لا حسني يعني للاسف غلط غلط كبير جدا. حسني حط مصلحته الشخصيه قدام مصلحه ناديه وقدام قدام المكان اللي هو كان لازم يفكر فيه قبل ما يفكر في نفسه. فحسني بالنسبه لي صفحه واتقفلت. حسني بالنسبه لي بيبقى الزميل اللي زميلته سنوات في منتخب مصر. لكن انا قلت له يا حسني مش عايز مجيتي اسماعيليه، الكلام ده قبل المشكله باربع خمس ايام، مش عايز تبقى مجيتي اسماعيليه تتمنى في ان انا يعني تنتهي بان انا اخسرك. لكن للاسف يعني خسرته دلوقتي؟ طبعا طبعا، لان هو للاسف قابل الرجوله وقابل الجدعنه وقابل ال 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 الاخلاص اللي انا قدمته ليه وللنادي الاسماعيلي، والارقام تشهد بكده، مش بالبق. قابله ما خلينا يعني قابله بالبحث عن مصلحته فقط. لان انا النهارده كمدير فني كان ممكن ابحث عن مصلحتي فقط، مصلحتي بتقول ان حسني عبد ربه ما يلعبش، صح ولا لا؟ لكن انا وقفت جنبك ووقفت جنبك زي لان ده واجبك عليا، واجبي عليك، او واجبك عليا ان انا راجل، حقك عليا ان انا اقف جنبك لغايه ما تقف على رجلك. لكن انت ما قابلتش الرجوله والجدعنه دي زي ما انا كنت راجل وجدع مع كل زمايلك اللي قبليك، بشيكابالا، بمروان محسن، بعفروتو، بتورك، بلعيبه قبل كده في الزمالك، كل الكلام ده كله للاسف قابلتهم بشكل انا ما كنتش اتوقعه.